حضرتك دكتور قلب وعندك امتحان قريب وشايل هم امتحان الكلينيكال؟ الحل عندنا. احنا في الكورس بتاعنا Tips and Tricks in Clinical Cardiology هنتعلم مع بعض ازاي ناخد هيستوري من العيانين الكاردياك، ازاي نعمل لوكال كاردياك اكزامينيشن، ازاي نعمل جنرال اكزامينيشن، وازاي نعمل اكزامينيشن للنيك فينز. ان شاء الله الكورس بتاعنا هيساعدك جدا في اجتياز اي امتحان كلينيكال متعلق بالكارديولوجي. ما تضيعش الفرصة دي وسجل معانا دلوقتي في الكورس عشان توصل لدرجة الاحتراف في الكارديولوجي.